Bonsoir mes amours, mes chers, mes sœurs, خياتي, mes hermanas, my sisters. اليوم حبيت نبارطاجي معكم une vidéo. راح ندير عشاء خفيف ظريف، راح ندير روز ب la viande blanche في ال four. Donc هنايا راهو عندي الروز راهو يغلي، voilà الروز ديالي راهو يغلي، خليته هنايا. وهنايا عندي هنايا البصل، هنايا قطعت ال poulet ديالي en petits morceaux، ماشي moyens، des morceaux moyens، voilà هكذا. وهنا عندي des pommes de terre قطعتهم en forme de dés باش من بعد نقليهم وندخلهم مع في plat مع le riz ولا la viande blanche. Donc هكذا قطعت ال poulet ديالي، voilà. Et l'astuce اللي نديرها هنايا في ال poulet قبل ما نديرو يتشحط ولا يتقلى، نخليه هنايا واحد 5 minutes، un bon moment، نديرلو فلفل كحل وشوية cumin، نخليهم هكذايا genre la peau تاع la viande تشرب هاد les épices، باش من بعد ندخلهم la cocotte، plutôt الطنجره ديالي ولا هكذايا. Ça permet la viande تشرب هذاك الفلفل الكحل مع ال cumin ويجي في le goût extraordinaire. Donc هكذايا نخليهم 5 minutes وندخلهم مع البصل يتقلى. وهنايا راني نحيت le riz تاعي فار bien، راني هنايا راح نصفيه le temps اللي ندير les pommes de terre يتقلاو ان شاء الله، ونعاود نولي لكم هنا باش يقطر très très bien، voilà. وهنايا خياتي مرقت ال poulet ديالي، نغطي عليها، زدت للنار، نغطي عليها حتى يطيب ال poulet وتعقد la sauce. وهنايا درت une couleur le riz ديالي، درت شوية كركم من l'original، درت شوية على راس مغرفه صغيرة تاع القهوه، دار لي هاد la couleur والريحه ما نحكي لكمش كيفاش راهي. و j'ai préparé هاد le plat اللي راح نحط فيه، هو ما يلصقش، qualité مليحه، mais j'ai préféré ندير له شوية زيت ولا زبده، تدهنوه شوية برك، voilà. دوك نيطالي فيه الروز ديالي ونتسنى le poulet حتى يطيب، وهكذايا ندخلهم ان شاء الله لل four يكملوا. نتلاقاو من بعد، bye bye. J'ai décoré mon petit plat de salade comme ça, une petite décoration. ندخلو الفريجيدير et voilà. هاوليك le poulet تاعي طاب، هاي ليك la sauce، زدت لها شوية حليب، un morceau de gruyère، واحد 5 portions تاع fromage La Vache qui rit ولا le berbère. لو كان ميكسيها بال mixeur، voilà، وناجوتيها على كامل le plat وندخلها لل four قسمه يشد روحو شوية، ومن بعد نطفي عليه normal. بعد ما درت له la sauce blanche وزدت له من فوق رابيت له fromage gruyère، donc ندخلو لل four ونعاودو نتلاقاو من pour le dîner. حطيت شوية لحم حلو، شوية les fruits، le plat تاعي le riz بال poulet ولا ب la viande blanche، mes assiettes، la salade والكسرة. Donc هذه هي كان le menu تاع اليوم، خفيف ظريف صيوفي، salade، le riz ب la viande blanche، c'est tout. Je vous souhaite un bon dîner. تهلاو في روحكم et bon appétit mes chers. Bye bye. Après وحبيت نوريكم ma robe اللي شريتها للعيد. Après ما درت un petit ménage la chambre تاعي، حطيت فيها هاد le couvre-lit كيما راكم تشوفوا فيه، درت لها un petit nettoyage، مسح la poussière et tout، وحطيت لها هاد le drap، un petit nettoyage زعما للعيد. Donc هكذايا جاني هاد le drap. هاد le drap فيه deux pièces، فيه les deux couvre-coussins plus le drap. هذايا شريتو من بازار حمزة ب 4200 دينار. جاي le tissu تاعو imprimé كيما راهو يبان هكا، imprimé، فيه plusieurs couleurs، ça fait été، ça fait été، voilà. Donc هكذايا جاي، ماريت له هادوك les deux coussins صغار في ال jaune moutarde، يدخلوا شوية في le thème تاع le couvre-lit ولا la parure de drap. Donc جاية كيما هكذا. En même temps حبيت نوريكم ma robe، شريتها pour العيد، شريتها غير اليوم برك. هاي ليك كيفاش جاية في اليدين، جاية همليك à la mode، جاية هكذايا. هذه شريتها من بومردات صباح مع mon mari، شريتها ب 7000 دينار، خلاها لي 6800. جاية من تحت القماش تاعها بزاف بارد، ça fait été، بدوبليه من الداخل، فيها هاد ال nœud هدايا، الحزام، جاية من الفوق في ال simple. يديها قلت لكم بزاف شابين هكذا جايين. ماريت لها هاد ماري لها هاد la sandale في الباج مع هاد le châle noir اللي فيه شانيل هكا en beige، ça fait مع هاد le sac جاي في شانيل، voilà. هدايا مع هاد le sac aussi، هاد le sac شانيل فيه une petite pochette، وجاي هو هكدايا في ال simple. هذا شريتو 8000 دينار مع هكا pochette صغيره، voilà. Le châle هدايا شريتو 1000 دينار، les sandales 2800، و le sac مع ال pochette تاعكم قلت لكم 8000 دينار. Donc هذا هو، جاي شباب، voilà، une tenue pour العيد ان شاء الله. هكذا راهي جايه. كانت هذه ma vidéo تاع اليوم حبيباتي، j'espère تكون عجبتكم. اللي مازال ما abonnات في ma chaîne، please abonnez-vous في ma chaîne و like ان شاء الله، خلوا لي un commentaire شباب. Donc قلت لكم وصلنا la fin تاع هاد la vidéo. الا عجبتكم كيما قلت لكم خلوا لي un commentaire، voilà. Toujours نقول لكم ونفكركم، الى عجبوكم des vidéos pareilles فيهم même mélange entre routine تاع الدار و des achats، soit vêtements ولا ماعن، قولوا لي، خلوا لي في les commentaires باش نعرف وندير لكم plus de vidéos pareilles. Donc je vous laisse، j'espère تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. خليكم في امان الله، بقاو على خير، تهلاو في رويحاتكم، bye bye. ولا ما تشوفناش نقول لكم صحة عيدكم، ولا تشوفنا وعاود رجعت ب une autre vidéo نتلاقاو ان شاء الله. Donc portez-vous bien، بقاو على خير، بسلامه.